من اليوم اختي غتستغناي على ديك ال fond de teint اللي خارجه لك على الوجه ديالك، ها هو معمره لك حبوب، ها هو مكلف، ها هو فيه رؤوس سوداء، ها هو فيه les traces ديال الحبوب. مالك اختي؟ عرفتوا يا البنات هاد الوصفة هادي غادي نعطيها لكم، واقسم بالله حتى غتمشي تلوحي لديك ال fond de teint. ورا ديك ال fond de teint راك انا عارفاكم البنات بلا بها راه ما تقدروش تخرجوا عند صحاباتكم، وبلا بها ما تقدريش تخرجي تفوجي ولا تحوصي ولا تمشي عند عائلتك الا ما درتيهاش، يعني كتغطي لك les taches. يعني اش غنقول لكم، مكوناتها بساط وساهلين. تبعوا معايا الفيديو البنات اللي غنقول لكم هاد الوصفة هادي. ولكن يا اختي خاصك تخلي لي واحد les likes ديالك، انا مزوقه فيك الله يرحم بها الوالدين. les likes ديالكم البنات راه كتدعموني وكتشجعوني وكتفرحوني بهم. كنتمنى البنات تخليو لي اللايكات ديالكم. بالنسبة للبنات اللي كيقولوا لي السعايه طلابه، ها منين تدخلوا ها منين تخرجوا، عارفاكم سميمات، عارفاكم سمومات مشرارات. والله اليوم البنات هانتوما مكونات بساطين وساهلين، ولكن البنات النتيجة زوينة بزاف وخطيرة والله. عرفتوا البنات راه كتنقي الوجه، يعني كتحيد الحبوب وكتحيد les traces ديال الحبوب وكتحيد الكلف. يعني هاد التبريمه هادي شغنقول لكم البنات خطيرة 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 بمعنى الكلمة. يعني ما غنقول لكمش حتى تتمشيو تجربوها، وديك الساعة رجعوا دير الكومونتيرات وردوا عليا الخبار. راكم عارفين بان ضروري كتمشيو تجربوا وضروري كتخليو لي التعليقات ديالكم. الحمد لله الحمد لله كاع الوصفات اللي كنحطهم يعني كتمشيو تجربوهم وكتعطيكم نتيجة زوينة بزاف، وهذا هو اللي كيفرحني البنات وكيعجبني الحال ملي كنشوف التعليقات ديالكم. ويعني صراحة هاد الوصفة هادي انا متاكدة بانكم غتمشيو تجربوها وغترجعوا لي الكومونتيرات بحال كاع الوصفات. المهم البنات غادي نحتاجو غير نص فرماجه. من الاحسن البنات بالنسبة اللي عندها البشرة حساسة تستعمل مسوسه، يعني fromage light. اللي عندها البشرة عادية بحالي استعملت عادية، يعني المالحه اللي كناكلو يعني ديما. اللي كما قلت لكم اللي عندها البشرة حساسة وكتاكلها وما كتوافقش ليها الفرماج تستعمل المسوس، راه كيتباع. وغادي نستعمل البنات هنايا واحد نيسكافي وحده، معلقه ديال نيسكافي. المهم انا خديت عندي نيسكافي يعني في القرعة، ولكن قلت انا اللهم ناخذ لكم sachet باش نسهل عليكم القضية وتشوفوا بان راه المكونات ساهلين وبساطين، ولكن النتيجة اش غنقول لكم راه يا سلام. راه كي كديري هاد الوصفة هادي وكتحيديها كيبان لك الفرق كبير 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 بزاف. راه الا كان الوجه ديالكم محروق بالشمس هاد الوصفة هادي راه دقه بطلة، يعني راه كتبيض الدرجة الاولى، يعني كتبيض من الدرجة الاولى. المهم البنات هانتوما انا غادي نمعك ديك الفرماجه مع ديك نيسكافي مزيان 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 حتى كنحس بها هي نتوما بدات كتذوب ليا، معكوها مزيان حتى تبان لكم بان صافي راه ما بقاتش. عاد ديك الساعة غادي نزيدوا عليها جيرفي البنات اللي غني عن التعريف، ما كاينش اللي ما مدوز هاد الجيرفي هذا، كي الصغير كي الكبير. عرفتوا البنات اش كيدير الوجه؟ راه خطير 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 في ازالة الكلف والحبوب و les traces ديال الحبوب. اش غنقول لكم راه تقشير، اش غنقول لكم يا سلام. رخيصة البنات، راه داير غير درهم. خذوا هاد الحمر هذا حسن، حيت كاين فيه الزرق وكاين فيه الابيض. هاد الحمر هذا هو اللي زوين البنات، قديم ومعروف. مؤخرا يلا خرجوا الابيض والزرق، ولكن هذا راه اش غنقول لكم قديم بزاف وزوين. كنستعمل هاد الجيرفي هادي بطريقة واحدة اخرى اللي زوينة بزاف. كناخذو كنديروه في الفريغو، كنخليه حتى يجمد مزيان، وملي كنبغي ندير تقشير الوجه ديالي كنجبدو كيترخى واحد شوية من الثلج، وكنديرو الوجه ديالي كنخليه حتى كينشف مزيان وكنبدا نقومي فيه. عرفتوا البنات مقشر طبيعي واعر. المهم البنات كما كتشوفوا زدت درت معلقه ديال جيرفي مع فرماج ومع مع نيسكافي، خلطتهم مزيان كما كتشوفوا نتوما، خلطتهم مزيان حتى ما كتبقاش نيسكافي باينة، والفرماج حتى هو ما يبقاش باين كما كتشوفوا. دابا غادي نزيد عليه واحد المعلقة ديال الماورد. الماورد البنات كنتمنى يكون ماء الورد مقطر، يعني يكون شي حاجة اللي vrai باش تعطيك نتيجة حتى هي زوينة. هذا البنات راه كنشري غير من عند العشاب، داير 260 اولا 300، ولكن راه الماء الورد مقطر زوين. غادي نخلط البنات هاد الماورد مع الجيرفي، يعني دانون جيرفي ونسكافي وفريميجه اللي درت نص فرماجه البنات. غادي نخلطو مزيان البنات، ضروري راه خصكم ضروري تخلطوا البنات باش كلشي يتجمع. يا اختي هذا الفيديو هذا برعاية البنات، البنات يا البنات كونوا حادقات. المهم انا غنخلطو مزيان البنات. ويلي هادو بالله مش طراجين. غادي نزيد نيدو، غادي ناخذ غير واحد معلقه صغيرة، ما تكونش عامرة البنات، غير شوية معلقه تكون غير صغيرة. بالنسبة لخواتاتي الجزائريات اللي متبعاني وكتقول لي راه ما عنديش نيدو، كنقول لك اختي راه عندكم لحظة حتى هي راه زوينة، استعملي لحظة. وكنظن بان نيدو حتى هو كيتباع عندكم في الحانوت وما عرفتش. المهم استعملي اختي لحظة. انتم درت غير معلقه صغيرة وغادي ندخلها مع هذا الخليط هذا. وهاد الوصفة هادي راه ديريها للوجه ديالك، العنق ديالك، ليديك، اي منطقة عندك فيها حروق الشمس اولا الكلف اولا الحبوب اولا les traces ديال الحبوب ولا اي مشكل كتعاني منه، استعمليه حتى تحت الابط اولا بين الفخذين اولا اي منطقة عندك حساسة بغيتي تبيضيها، استعملي لها هاد الوصفة هادي وغادي ترد عليا الخبر. من اول استعمال كيبان لك الفرق واضح. ولكن البنات الا بغيتو النتيجة مزيانه ديروها 3 المرات في الاسبوع، خطيرة. هنا غادي ندير واحد المعلقة تكون كبيرة ديال النشا اولا مايزينا. كما قلت لكم البنات 3 المرات في الاسبوع استعملوها غتردوا عليا الخبار. السيمانة الاولى غيبان لكم الفرق وغتبان لك النتيجة وغترجعي ديال ال commentaire وانت فرحانة، وانا متاكدة بان غادي تفرحي بهاد النتيجة ديال هاد الوصفة هادي. المهم البنات هانتوما درت معلقه ديال النشا غندخلها حتى هي مزيان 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 مزيان. وحاولوا تمعكوا باش دوك الحبيبات ديال نيدو وديال النشا ما يبقاوش هكا، خاص تكون الوصفة رطبه. كما كتشوفوا البنات ها هي الوصفة يعني ساهله مهله، يعني مكونات بساطين، ولكن نتيجة البنات اقسم بالله نتيجة خطيرة وواعره بزاف بزاف. كما قلت لكم راه كتبان من اول استعمال. الا درتيها المرة الثانية والثالثة غيبان لك الفرق واضح بان الوجه ديالك تبدل، ما بقاش كيف ما كان. حتى بالنسبة للبنات اللون ديالهم ما موحدش غيتوحد بهاد الوصفة هذه. المهم البنات طريقه الاستعمال كما العادة، كتغسلي الوجه ديالك عادي بلا مقشر بلا حتى شي حاجة، غير عادي. كتطبقي عليه هاد الوصفة هذه وكتخليه حتى ينشف، ماشي يكرم البنات، ينشف ضروري، حيت الفرق ما بين ينشف والفرق ما بين يكرم. الا نشف بان راه غادي دغيا يتقشر لك، الا كرم بالعكس غتضرر لك البشرة ديالك وغتولي حساسة اكثر. من الاحسن، حيت كاينين بعض البنات كيشدوا الفرماج اولا سميتو كيديروهم على البشرة ديالهم ويقول لك راه الفرماج حرق ليا الوجه ديالي اولا البشرة ولات حساسة بسبب الفرماج. لا، حيت نتوما كتخليو الوصفات حتى كيكرموا على الوجه ديالكم. لا البنات خليهم غير ينشفوا صافي، من بعد ديري تقشير عادي، بقيت ديري التبريمه ديالك عادية صافي، وبالصحه والراحة. يلا نشوفكم على خير، بسلامه عليكم.